افرض معاك كده ان انت عندك ملف مهم جدا او لعبه بقالك فتره بتحملها، وبتكت زرار واحده بس بتمسح كل حاجه، وطبعا بتكتئب اعتقادا منك ان انت مسحت الحاجه دي للابد. في فيديو النهارده انا جاي لكم بطريقه ترجعوا بيها كل اللي انتوا مسحتوه. ما تنساش تعمل لايك للفيديو لسه ما عملتش، سبسكرايب للقناه لو اول مره تشوفني، ويلا بينا نبدا. ازيك يا شباب، عاملين ايه؟ فيديو النهارده هو فيديو مميز جدا، وممكن تعتبروه الفيديو الاخير الفتره دي، وهو حل المشكله بتواجه معظم الناس الفتره دي، سواء كنت جيمر او شخص عنده ملفات مهمه ومسحها من غصب عنه او بقصده وعايز يرجعها. ما تنساش تعمل لايك للفيديو لسه ما عملتش، ويلا بينا نبدا. برنامج النهارده هو برنامج ديسك دريل. طبعا البرنامج فيه منه نسخه مجانيه، بس دي بيكون اخرها 500 ميجا بس تقدر ترجعهم من ملفاتك المحذوفه، وعشان خاطر ترجع كل ملفاتك لازم يبقى معاك النسخه المدفوعه. انا هدفي النهارده في الفيديو ان انا اعلمك ازاي تحمل النسخه المدفوعه مجانا. المهم يلا بينا نبدا. في البدايه كده هتخشوا على اللينك اللي هتلاقوه في الديسكربشن. تخش على جوجل عادي جدا، تخش على الرابط، تتكوا على كلمه داونلود اللي هنا، تبداوا تحملوه. كده البرنامج بتاعنا حمل. تعالوا نطلع من دي بقى. ده شكل البرنامج بتاعنا. تبدا تفك الضغط عادي جدا، اكستراكت فايل هنا، تتك اوكي. هيقول لك الباسورد 1 2 3. هو ده شكل الملف بتاعك. تعالوا نمسح ده كده. هو ده شكل الملف بتاعك. خش جوه الملف. ده شكل البرنامج. خلي بالكم يا جماعه، قبل ما تبداوا تسطبوا البرنامج لازم توقفوا اي انتي فيروس عندكم. هنخشوا هنا، انا عندي مثلا افاست انتي فيروس، تكوا كليك يمين، افاست شيلد كنترول، تعملوا ديسيبل بس لمده 10 دقايق لحد ما تسطبوا البرنامج بس، وبعد كده رجعوه عادي. كده احنا وقفنا الانتي فيروس بتاعنا. تبدا بقى تتك تكتين هنا، هيفتح لك النافذه دي. لو اتكيت اوبشن هنا ممكن تقدر تغير مكان تسطيب البرنامج لو انت مثلا مش عايزه في السي او حاجه، بس الصراحه انا بحبه في السي فهسيبه زي ما هو. تك على كلمه انستول، تك يس، وبعدين تتك لونش. ده شكل البرنامج بتاعنا. البرنامج سهل وبسيط جدا، بس عايز اوريكم حاجه في الاول كده. بس لو انتوا تكيتوا على الثلاث نقط اللي على اليمين فوق دول، وبعدين تكيتوا على لايسنس اند اكتيفيشن، بصوا بيقول لك ان انت اخرك 500 ميجا وان انت مش مفعل النسخه المدفوعه. ده ليه؟ عشان احنا لسه ما حطيناش الكراك. انا بوريكم دلوقتي ان دي النسخه المجانيه اللي انت تقدر تحملها من اي موقع، بتسمح لك بس ان انت ترجع 500 ميجا. طب افرض بقى ان انت ملفاتك اكتر بكتير من 500 ميجا، تعمل ايه؟ تطلع من البرنامج عادي جدا، وبعدين تخش جوه الملف اللي احنا حملناه جوه كلمه كراك، تشوف النسخه بتاعت الويندوز بتاعتك ايه. لو الناس ما تعرفش ازاي بتجيب نسخه الويندوز بتاعتها، تخش جوه ماي كمبيوتر هنا او ذيس بي سي، تتك في اي مكان فاضي هنا على كليك يمين، بروبرتيز. هو بيقول لك هنا الويندوز بتاعي 64 بت. ترجع تاني للملف اللي كنا فيه جوه كراك، وانا هختار ال 64 بت. تك عليها، تاخد الملفين دول كوبي، تخش جوه ماي كمبيوتر او ذيس بي سي، وبعدين تخش على السي، المكان اللي انت سطبت فيه البرنامج. طبعا الناس الكسوله منورين يا جماعه، يعني ما تقلقوش، هسيب لكم اختصار فوق احطه لكم جوه الديسكربشن، تاخدوه كوبي وتطلعوا فوق هنا تعملوا بيست، وبعدين تتكوا انتر، هيوصلكوا الملف على طول. المهم يعني هتخش جوه بروجرام فايلز، بعد كده كليفر فايلز، وبعد كده ديسك دريل. ده شكل ملف البرنامج. هتتكى بس كليك يمين، وبعد كده تتكى بيست عشان تحط الكراك جوه البرنامج بتاعنا. بعد كده هنختار اول اختيار كونتينيو. كده البرنامج بقى متاكتف. تتك على دي كده. ده شكل البرنامج عادي جدا. تعالوا بقى نشوف هل حصل له اكتيفيشن ولا لسه. تك على الثلاث نقط اللي على اليمين، لايسنس اند اكتيفيشن. بص، ثانك يو فور ابجريدنج تو ديسك دريل. بيقول لك خلاص ان انت عملت ابجريدنج للبرنامج او تفعيل البرنامج خلاص، وان انت تقدر ترجع ملفات زي ما انت عايز، يعني ما فيش بقى الليميت اللي هو ال 500 ميجا زي ما كان بيقول لك قبل ما تعمل اكتيفيشن. كده احنا اول خطوه بتاعتنا تمت بنجاح. تعالوا بقى نشوف ازاي هنستخدم البرنامج. تعالوا بقى نلغي ملف من الملفات اللي عندنا ونرجعها. وليكن مثلا في جيمز، تعالوا نلغي مثلا اساسنز كريد يونيتي. اللعبه دي مساحتها 42 جيجا، تعالوا نلغيها للابد. يس، كده انا لغيت الملف للابد. بصوا، مش موجود في الريسايكل بن هنا، مش موجود في سله المهملات خالص، ولا موجود في اي مكان. لاحظوا بس عشان عندي 3 هاردات،
الهارد اللي اسمه محمد، تمام، اللي هو 500 جيجا، هو ده اللي احنا لغينا منه اللعبه. خش جوه البرنامج. زي ما قلت لكم انا عندي 3 هاردات موصلهم بالجهاز بتاعي. انا الهارد اللي في النص ده اللي هو ال 500 جيجا ده، تك عليه تختار الهارد اللي انت عايزه بالظبط، وبعدين تتك على سيرش فور لوست داتا وتسيبه يحمل. بيبدا يدور لك على الملفات اللي انت حذفتها من فتره. بس خلي بالكم يا جماعه، البرنامج ده يقدر ان هو يرجع لك الملفات اللي اتحذفت في خلال شهر، انما لو اكتر من شهر في الاغلب مش هتلاقيها. وزي ما قلت لكم دلوقتي احنا بنجرب في لعبه مثلا 42 جيجا مش 500 ميجا، فده برضو دليل ان البرنامج متاكتف. يعني البرنامج احنا معانا النسخه المدفوعه مش معانا النسخه العاديه. بتسيبه بقى يحمل براحته لحد ما يخلص. طبعا لو ملاحظين الموضوع ده بياخد وقت شويه، فاحنا هنقفل التسجيل لحد ما يخلص بعد كده نرجع لكم. اخيرا خلص يا جماعه. البرنامج بقاله ساعتين بيعمل ريكفر. الصراحه يعني ساعتين قليل قوي بالنسبه ل 312 جيجا. انا ماسح 312 جيجا من الهارد بتاعي. فاللي احنا عملناه دلوقتي ان هو عمل ريكفر او جهز الملفات بتاعتك اللي انت مسحتها خلال شهر فاتوا كان انت تقدر ترجعهم. تعالوا بقى نشوف هنرجعهم ازاي. بتتك على ريفيو فاوند ايتمز، دي بتوريك الملفات اللي انت كنت مسحتها. تك عليها، دي شكل الملفات اللي انت مسحتها. في ملف هنا بصوا بمساحه مثلا 329 كيلو بايت، ده صغير جدا. في بيقول لك فاوند فايلز عباره عن 113 جيجا بايت. ريكونستراكتد مثلا 107. في ملفات تانية 90 جيجا. هنشوف دلوقتي كل واحده. تعالوا مثلا نشوف الفاوند فايلز دي. تك على السهم اللي في الجنب ده عشان تشوف ايه هي الملفات دي. بيقول لك انها كانت جوه مكان او جوه فولدر اسمه محمد. محمد ده بصوا كده اسم البارتيشن كله اسمه محمد. حلو قوي، ماشي مع البرنامج. تتكوا على السهم تاني، شايفين؟ هي دي الحاجات اللي هو لقاها، هي دي الفولدرات اللي هو لقاها. لقى مثلا جوه فولدر يوتيوب ده ملفات بحجم 1 جيجا 36. لقى مثلا جوه لوست حاجات بحجم مثلا 61 جيجا، حاجات كانت ممسوحه. لقى جوه جيمز، وهي دي اللي تفرق معانا بقى، هي دي اللي احنا لغيناها، حاجه بحجم 50 جيجا. احنا كنا مسحنا حاجه بحوالي 42. تك على جيمز السهم اللي في الجنب ده. بصوا انا كنت لاغي لعبه فالورنت، الناس اللي تعرفها كنت لاغي حاجه اسمها العاب خفيفه، كل واحده حاطط لك المساحه جنبها. دي حوالي 8 جيجا اللي هي فالورنت، والالعاب دي حوالي 8 ميجا ولا حاجه عشان كانت العاب خفيفه. انا بقى اللي انا عايز ارجعه دلوقتي الحاجه اللي انا لسه مسحها، هي اساسنز كريد يونيتي. هقوم متك على المربع اللي جنبها ده، خلي جنبه صح كده انت تقدر ترجعه. طبعا انت ممكن تجيب اي ملف تاني، يعني افرض مثلا عايز اجيب فالورنت كمان، تك على الصح ده كمان، العاب خفيفه. بس احنا عايزين دلوقتي اساسنز كريد بس، فانا هظلل بس اساسنز كريد. وبعدين تتك على كلمه ريكفر اللي تحت دي. بيقول لك دلوقتي اختار المكان اللي انت عايز ترجع فيه الملف ده. بيقول لك طبعا تحت خلي بالكم الحته دي، بيقول لك ان انت يستحسن ان انت تختار بارتيشن تاني غير البارتيشن اللي انت بتعمله ريكفر، او غير البارتيشن اللي انت يعني كنت بتبحث فيه عن الملفات المحذوفه. هو مش يستحسن قوي، هو من غصب عنك، يعني انت لازم هتختار بارتيشن تاني. يعني انا حاولت اختار نفس البارتيشن ما نفعش معايا خالص. فانت هتختار بارتيشن تاني او مكان تاني غير المكان اللي احنا بندور فيه على الملفات المحذوفه. تعالوا مثلا نختار فري مثلا دي. تك اوكي كده انا حاطه في بارتيشن جديد اسمه فري. شايفين بقى عليها صح؟ تك اوكي، بيبدا يرجع لي الملفات 42 جيجا، رجع منهم حوالي 500 ميجا او اكتر من 500 ميجا. ده معناه ان البرنامج خلاص متاكتف فعلا. ونستنى بقى لحد ما البرنامج يخلص. وطبعا انا مش هخليكم تستنوا كل ده، فنرجع لكم بعد ما يخلص البرنامج. ورجعنا لكم بعد شويه حلوين. الصراحه ما كانش زي المره اللي فاتت خالص، مش زي ما كان هو بيعمل ريكفر. يعني الموضوع اسرع بكتير قوي، يعني بالظبط عدى حوالي 6 او 7 دقائق. كده الملف خلص. لو انتوا اتكيتوا هنا هيدخلكوا على الملف دايركت، يعني هيدخلكوا على الملف على طول. يعني بصوا كده دخلني على الملف على طول. تكه جوه فاوند فايلز دي محمد جيمز اساسنز كريد، هو ده الملف عادي جدا. تمام، ده شكل الملف من بره. ده لو انت يعني مكسل ان انت تخش عليه او مش عارف المكان بالظبط او مش فاكره. التكه هنا بس احنا فاكرينه، احنا عادي هنخش جوه الاي دي جوه فري. زي ما قلنا هتلاقي الملف اسمه فاوند فايلز، تك عليه هتلاقيه بقى بالظبط نفس الترتيب زي ما كان في الفولدر القديم او زي ما كان قبل ما انت تلغيه. محمد جيمز اساسنز كريد، تلاقي كل حاجه زي ما كانت. تعالى مثلا نشوف المساحه بتاعته 42 جيجا و6 من 10. ملف بالظبط راجع زي ما كان. طبعا الطريقه دي جامده جدا، بحيث ان انت مثلا ممكن تلغي لعبه وبعدها مثلا تنقل لعبه تانية او تسطب لعبه، بحيث انك تفضي مساحه وبعد كده ترجع اللعبه دي تاني. تلغي حاجه مثلا لمده اسبوع مثلا ولا حاجه وترجعها. تلغي ملفات مثلا مش عايز حد يشوفها وبعد كده ترجعها بعد فتره. لغيت حاجه من غصب عنك، لغيت لعبه من غصب عنك بعد ما قعدت
شهور تحمل فيها او قعدت مثلا شهر كامل تحمل فيها. انا بحتاجها كتير قوي في حياتي الصراحه الطريقه دي، ومتاكد انها هتنفع ناس كتير. طب افرضوا بقى ان انتوا بتدوروا على نوع معين من الملفات، يعني انت مثلا بتدور على فيديو مش محتاج كل الحاجات دي وكل انواع الملفات دي والصور وكده، ممكن تفلتر الحاجه اللي انت بتدور فيها عن طريق الشريط اللي في الجنب ده. يعني مثلا بيقول لك اول فايلز دي بيظهر لك كل انواع الملفات بتاعتك، اللي تحت مثلا بيكتشرز دي بيبين لك الصور بس، فيديوز مثلا بيوريك كل الفيديوهات اللي هو قدر يرجعها برضه، وهكذا اوديو الصوت وهكذا. دوكيومنتس مثلا عندك ملفات مثلا PDF او حاجه ممكن ترجعها، فانت مش لازم ان انت تدور دي. يعني مثلا تعالوا مثلا ندور في فيديوز، بصوا كده لاحظتوا يعني، بصوا دي كل الملفات شايفين عدد الجيجات قد ايه. لو اتكيت على فيديوز هيبداوا يقلوا لان هو فلترهم لك، حط لك الفيديوهات بس، دي كل الفيديوهات اللي هو قدر يرجعها. يعني تعالوا مثلا نحاول نجيب فيديو من الفيديوهات دي، تعالوا مثلا ندور هنا. لو اتكيت تكتين على الفيديو تقدر انت تتفرج عليه لو انت عايز تتاكد هو ده الفيديو فعلا اللي انت عايزه ولا لا. تك هنا بيشغله لك، تتاكد هل هو ده الحاجه مثلا انت عايزها، الفيلم اللي انت عايزه، وهكذا بقى في الصور وفي كل حاجه. يعني انت برضو ممكن تخش على الصور لو انت عندك صور ولا حاجه وتتك عليها بيبين لك الصوره اللي انت عايزها، مجرد انك تتك على حاجه تكتين. فدي برضو طريقه سهله هتساعدك انت توصل للحاجه اللي انت عايزها. تعالوا بقى نجرب الموضوع ده على فلاشه. يعني انا معايا مثلا فلاشه، ادي حاجه مش تبع الكمبيوتر خالص، عايزين نجرب بقى على الفلاشه دي نشوفه هل لو احنا لغينا مثلا ملف معين ممكن نرجعوه. تعالوا نجرب مع بعض. ورجعنا لكم بعد ما وصلنا الفلاشه. زي ما انتم شايفين دلوقتي الفلاشه بتاعتنا 32 جيجا، طبعا بتبقى مش مقريه 32، حوالي 28 29 جيجا. خش جواها، حاولت ان انا احط انواع مختلفه من الملفات. يعني مثلا زي ما انتم شايفين وول بيبرز، حاطط لكم صور هنا، تمام، حاطط لكم تعريف لكارت الشاشه اللي هي انفيديا، حاطط لكم فيديو. ناس كتير بتهتم بالصوت وبتحتى فيلم او اغنيه وبيدوروا على حاجه تكون مريحه في الاستخدام. ده فيديو انا كنت عملته اللي هو بتاع ري دراجون زوس 2 اتش 510. المهم يعني ان هو ده عباره عن فيديو سيت اب لبرنامج صور. تعالوا بقى نلغيهم الثلاثه، نلغيهم للابد. زي ما انتم شايفين الفلاشه بقت فاضيه تمام، مبقاش فيها اي حاجه. تخش جوه البرنامج عادي جدا، بيبدا ان هو يقرا لك الحاجات زي ما انتم شايفين. بصوا ساندسك هو ده الملف اللي احنا عايزينه. سيرش، نستنى شويه لحد ما يعمل سيرش. طبعا هنا بيعمل سيرش اسرع بكتير لان الملفات اللي هنا حجمها اصغر بكتير يعني من المره اللي فاتت. المره اللي فاتت كان حوالي 200 جيجا او حاجه زي كده او 300 جيجا، هنا 5 جيجا او 6 جيجا بس موجودين هنا. هو عموما تحت بيقول فاضل 13 دقيقه، نستنى 13 دقيقه وبعد كده نرجع لكم. البرنامج ده بيعلمنا الصبر حرفيا. انا بقالي 13 دقيقه قاعد بص على البرنامج كده ما بعملش حاجه غير كده. المهم يعني ان احنا قربنا نخلص الحمد لله يعني. هو بيخلص استنى لحد ما يعمل ريكونستراكتنج للفايلز بتاعتنا. بس كده وكده خلص. نتك برضه ريفيو فاوند فايلز. طبعا وانتوا عارفين اللي بعد كده بكل بساطه بتخشوا هنا مثلا تشوفوا هنا مثلا 20 جيجا، تدوروا بقى على الملف. يعني تتكوا على السهم ده وتفضلوا تدوروا ساندسك، تبداوا تشوفوا هي دي الملفات اللي كانت عندنا. وبرده كان في فيلم كان موجود قبل كده اللي هو وندر وومن ده. عادي تحدد الملفات اللي انت عايزها والبيبرز ترجعهم. بصوا بقى على الحركه الجامده اللي هقولها لكم دلوقتي دي للناس اللي بتقعد لاخر الفيديو بقى. بصوا كده، افرض ان انا مش عارف ادور كويس هنا جوه البرنامج وعايز طريقه يبقى فيها الفولدرات كده موجوده قدامي وانقلها منها. يعني اخد من الفولدر الملف اللي انا عايزه او الحاجه اللي انا عايزها اتلغت وانقلها تاني، اخدها مثلا كوبي او حاجه. بكل بساطه هتتك على شو سكان ريزلتس ان اكسبلورر، هيطلع لك الملف اللي فيه كل حاجه. تبدا ان انت تخش تاخد كوبي من اي حاجه انت عايزها وتعمل لها بيست في المكان اللي انت عايزه. مثلا انت بقى بتفضل تدور، تك على فاوند فايلز مثلا ساندسك، هي دي الملفات اللي كانت موجوده. ممكن تاخدهم كوبي، انا مش عايز وندر وومن ده، تاخدهم كوبي وتروح بقى في اي مكان. تعالوا مثلا نروح بس سي، نروحوا للفري مثلا، تمام، تعملوا لها بيست، بتنقل بسرعه جدا بقى بعيدا عن البرنامج خالص. تشغلوا اي حاجه ناس بقى. كتير بصوا بتهتم بالصوت. اهلا بيك في قناه فيديو رجع، الصور كلها رجعت تاني والبرنامج رجع. طب انتوا افرضوا مثلا عايزين تمشوا على الطريقه الطبيعيه، عادي جدا تكوا هنا ساندسك، ملفات اللي انتوا عايزين ترجعوها، تتكوا ريكفر، تختاروا المكان الاي احنا اخترناها قبل كده اللي هي الفري دي، البارتيشن اللي كان اسمه فري اللي هو ده، بعدين تتكوا اوكي. تستنوا برضو لحد ما يخلص سواء بالطريقه دي او بالطريقه دي، شوفوا الاسهل بالنسبه لكم واختاروه. كده هو خلص. تكوا هنا اهو ساندسك، هي دي الملفات برضو.
فانتوا كده اخدتوها بطريقه كوبي بيست او اخدتوها بطريقه البرنامج العاديه. شوفوا بقى الطريقه الاسهل لكم اللي انتوا متوافقين معاها اكتر واستخدموها. طبعا زي ما قلت لكم قبل كده الطريقه دي بتنفع لو انت مثلا موصل تليفون مثلا بالكمبيوتر بتاعك، اي جهاز فيه مساحه موصله بالكمبيوتر بتاعك تقدر ان انت تراجع الملفات اللي اتحذفت فيه زي ما شفنا دلوقتي، لعبه مثلا مسحتها، فيديو، برنامج، صور، اي حاجه. وطبعا زي ما قلت لكم ان احنا طالما عملنا اكتيفيشن للبرنامج نقدر ان احنا نرجع عدد لا نهائي من الملفات من غير ما يقول لك اخر 500 ميجا او كده. وبكده نبقى خلصنا الفيديو بتاعنا. ما تنساش تعمل لايك للفيديو لسه ما عملتش، سبسكرايب للقناه، وتقول لي رايك في الكومنتات. اشوفكم فيديو جديد والسلام عليكم.